كيف تختار حرفة أو مهنة وأنت بدون وثائق؟ كيف عليك أن تفكر ومن أين ستبدأ؟ ما هي الخطوات وما هي الخيارات التي تمكنك من النجاح والعيش بكرامة على الأرض الفرنسية حتى وإن كنت مهاجر بدون وثائق؟ نصائح يقدمها لكم الأستاذ سعد سليم بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا العدد الجديد اللي رايح نعطيكم بعض النصائح في بعض المهن اللي تقدروا تخدموهم هنا في فرنسا وتنجحوا بحول الله، ولكن هذه المهن متعلقة بالسجل التجاري، يا إما شركة تجارية معناتها تبيع وتشري، وإلا artisanale معناتها حرفية، لأن يمكنك أنك تنشئ مؤسسة حرفية، ويمكن أنا كما يقولوا حرفية artisanale، ولا تقدر ديرها commerciale تجارية، حسب التفكير تاعك، حسب الميول لما تختاره للعمل به. إذا كان خذينا شركة حرفية ولا مؤسسة داخلة في إطار وتحصلت على تصريح من غرفة الحرف، يعني ال chambre des métiers هنا في باريس ولا في فرنسا، فإذا كان العمل تاعك dans chez des particuliers، كيما يقولوا مثلا درت une entreprise plombier ولا électricien، donc une entreprise d'électricité bâtiment، ولا placo-plâtre ولا la peinture، à savoir واش حبيت دير l'activité تاعك. اذا كانك راح تخدم chez des particuliers كيما يقولوا عند توانا جزائريين، مغاربة، تونسيين، ولا les Français اللي راهم صحابهم، يعني اللي تعرفوا مع العرب توانا، وتخدم عند الناس من بيت الى بيت، تقدر تحكم فيلا، تقدر تحكم دار، تقدر تحكم اي الى غير ذلك، فيعني هذا الشيء مليح. لماذا؟ Y aura pas de contrôle. ولكن اذا كان درت des soumissions وحكمت des chantiers، في les chantiers y aura des contrôles، y aura يعني هناك مراقبة، تقدر تجيك l'URSSAF مصحوبه بالشرطة. l'URSSAF ماهيش راح تحوس est-ce que عندك les papiers ولا ما عندكش تاع la résidence، وانما تحوس est-ce que vous êtes déclaré، والخدامين اللي راهم معاك est-ce que sont déclarés ولا لا لا. ولا la police تقدر ت poser des questions، la police تحوس autre chose parce que يجيو مع بعض en général، l'URSSAF تمشي مع la police. المهم، ولكن اذا كان من المستحسن انا نقول لك دير تجارية، حوس على اي شيء تبيع وتشري وديرها تجارية، مادام تكون تجارية يعني تبع la chambre de commerce، فما لازمش دير magasin exposé au public، يعني يدخلوا ويخرجوا، parce que c'est la même chose. اذا كان درت magasin y aura des vérifications، تجيك l'URSSAF، تجيك la police، يفيريفيو le plus normal du monde، وانت ما عندكش وثائق، تقدر تطيح مع الناس des policiers يزكروا يقول لك اعطيني le titre séjour تاعك ولا اعطيني la carte résidence تاعك، ما دير ما تعطيليش ال Kbis برك، وانما نحوس على امور واحدة اخرين. ولكن ولذلك لازم تفكروا شوية معايا، لازم تدرسوا نقاط الضعف تاع الفرنسيين باه تقدروا توصلوا الى نتيجة، باه تقدروا تلقاو حرفه تخدموها، تشريوا وتبيعوا. الفرنسيين بين نقاط الضعف اللي في حقيقة الامر ماهيش نقطة ضعف، وانما التكنولوجيا اللي وصلتهم للشيء هذا، انهم يحبوا يشريو des trucs en ligne parce que ça coûte moins cher. كي يشريو حوايج من امازون مثلا تسقم لهم moins cher كي يشريوهم les boutiques. Donc انت حاول انك اذا كان حبيت تنجح، حاول على الاقل دير le travail la vente en ligne، هي c'est la meilleure، la vente en ligne ولا التجارة الالكترونية عبر الانترنت. Donc واش من التجارة اللي راك راح تحوس عليها، كل واحد والميول تاعو. انا نعطيكم افكار تاعي، حاولوا انكم تقارنوا مع الافكار تاعي وتلقاو حلول ليكم. مثلا هناك كاين هنا ce qu'on appelle des soldes، كاين des magasins يديروا بزاف les soldes surtout la fin d'année وفي الصيف ainsi de suite، يديروا بزاف les soldes هنا في فرنسا. انت تقدر اذا كان عندك شوية اموال تستثمر فيهم. Vous pouvez acheter par exemple les vêtements، des vêtements تقدر تشريهم، تشري 20 30 40. شري لروحك قدك la taille تاعك، شري la taille تاع، واذا كان عندك ولادك في البلاد ولا خاوتك ولا، شري les mêmes tailles. Essaye انك تخدم système gagnant gagnant، يعني انك تشري هاد ال vêtement، je vais le mettre، نستنى حتى تخلص la période تاع ال solde. Bon, par exemple, un t-shirt يدير par exemple 10 اورو، في le solde تقدر تشريه ب 2 اورو، غير 2. تستنى حتى يخلص le solde، تعاود تبيعه ب 6 اورو. طبعا تبدا بشويه et ça va y aller. Donc انت واش دير كي تشريه au prix du solde؟ واش دير؟ دير له des photos شابين، يعني le t-shirt هذا لازم يخرج شباب، لازم تخرج له، parce que هما يتبعوا les photos، يتبعوا شويه، sont un peu difficiles هنا في فرنسا، تسمى لكاكين كيما يقولوا، ما يشريلكش حاجه هكذا، يشرطوا بزاف، un défaut de rien du tout يقول لك لا لا. Donc انت كي تشري le t-shirt ولا تشري des casquettes ولا تقدر تشري، تخدم نواظر، تقدر تخدم les portables، تقدر تخدم سوايع، تقدر تخدم، y a plusieurs choses اللي تقدر تشريهم في les soldes، surtout اذا كان عندك شويه هكذا دراهم وخدمت وخبيت شويه وانت كاري chambre. Donc la chambre هذيك كل تبقى غير السرير تاعك و ce qu'on appelle l'armoire. Pourquoi هذه la chambre ما تحاولش انك ديرها un petit magasin؟ تبدا تجاره تاعك بشويه et puis vous allez faire des photos، لازم ديروا des photos شابين و et vous allez exposer votre produit sur internet. كاين mille systèmes، surtout الناس اللي قاريه وتفهم في عالم الانترنت، كاين des pages تاع الفيسبوك، كاين الانستغرام، كاين Le Bon Coin، كاين كاين وكاين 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 كيف تقدر تبيع en ligne. ومن بعد il faut de temps en temps il faut payer، تخلص pour sponsoriser votre publicité. تبدا، كاين بزاف حوايج في ال solde، تقدروا تبداو من ال solde، تشريو كي يكون ال solde، تعاود تطلع le prix. Donc كيما يقولوا مثلا un stylo، bon نقولوا مثلا ساعه دير 100 اورو، في ال solde تلقاها 30 اورو. كي تشريها ب 30 euros، dans 15 jours ولا 10 jours يخلص le solde، تقدر تبيعها غير ب 60 euros، moins cher على كي تكون جديده. كي تكون جديده il fait par exemple 100 euros، donc انت كي تبيعها 60 euros, c'est moins cher، mais ديت 40 اورو. بشويه بشويه ça va y aller, ça va marcher. مثلا نعطيك مثل ثاني، كاين بعض نقاط الضعف في مارسيليا مثلا، مارسي. الناس تاع مارسي ما يقراوش كتابات. انا شوي كيما يقولوا نخمم بالتخمام تاعي، لاني قريب لل domaine تاعي والكتابات هو ال domaine تاعي. Donc نقولوا في مارسي يطيشوا الكتابات في الطرقان، و un jeune sans papiers, il a rien à faire، كيما يقولوا ما عنده حتى حاجه يديرها، وعنده la chambre، هو كاري، لازم له وين يبات، يقدر يفوت chaque matin ولا وين يرميو الكتابات، كاين des places وين يحطوهم الناس، اللي يحب يدي يقرا يقرا، يقدر هو يروح يدي يرفد، يدير des jolies photos باهيين شابين ويديرهم à vente. صحاب باري يشريو، parce que صحاب باري يقراو. الفرق هنا في باري يقراو الناس les livres، في مارسي ما يقراوش. Donc الناس اللي راهم في مارسي يقدر ياسس شركه، يخلص les impôts تاعو، يخلص l'affiliation تاعو، entre-temps يجيب غير les livres، يلمهم ويسقمهم، surtout الملاح كيما هذا par exemple كتاب جديد، يدير له des belles photos، le titre تاعو، le prix، يدير له un prix raisonnable، يعيطوا له ولا يقدروا يشريوه en ligne direct، surtout لا درت système تاع PayPal et ainsi de suite، وتسني convention avec un système مع شركه اللي كيما يقولوا La Poste par ديروا dans un colis وتبعثوا l'adresse. Il faut être sérieux, bien sûr, في le travail تاعك. وكاين امور، هذه من الامور هذو، يعني دير الكتابات ولا تشوف le solde et ainsi de suite. نعطيكم نظره واحده اخرى ايضا، la sérigraphie. La sérigraphie عندها واحد الحيل، ça marche. Par exemple نقول لك par exemple حنا في بلداننا المغرب، تونس والجزائر، كي دير la sérigraphie على ستيلو مثلا، على قلم كيما هكذا تكتب هكذا، je sais pas, parce que كتبه صغيره، معليش est-ce que تبان، كي يكون القلم هكذا، حنا في بلادنا ça coûte moins cher par rapport لهنا لفرنسا. تقدر تلقى un stylo il fait 2 اورو كي يكون ب la sérigraphie مثلا. 2 euros, c'est l'équivalent، bon انا نحكي لكم par rapport l'Algérie parce que العمله تاع الجزائر اللي نعرفها. Donc 2 euros, c'est l'équivalent، اذا كان راه يدير 20, c'est l'équivalent 40000 في بلادنا، 40000. 2 اورو، 1 اورو ب 20000، 2 اورو 40000. Donc كيما نقولوا كي 40000 ولا حنا نقولوا 400 دينار. 40,000، حنا نقولوا لها 400 دينار. Ça fait 2 euros un stylo ب 2 اورو في بلادنا. يدير شحال يدير stylo sérigraphie؟ La sérigraphie تاع ستيلو بالك 10 دينار، 15 دينار، pas plus. كاين des machines صغار تاع la sérigraphie، اللي يعرف des machines صغار ماهمش كبار يقدر يجيبهم. Bon، حنا تعرفوا بلي حنا رانا نبعثوا القش البلاد 4 euros الكيلو، تبعثوا مع واحد fourgon، donc تقدر تشري une machine moins chère في بلادنا وتبعثها ب le poids، تجيك لهنا لفرنسا، surtout اللي يعرف le métier، maîtriser le métier هذا. و même temps l'encre، خاوتك فاميلتك يقدروا يشريو لك l'encre في l'Algérie، parce que لو كان تشري l'encre هنا ودير به ستيلوات ولا حوايج هكذا، تسمى ça va يولي le même prix كي تشريه هنا. شغل ستيلو تولي يسقام لك le même prix، parce que l'encre، la première matière، تسقام لك غاليه هنا، mais كي يبعثوها لك من البلاد، كاين ناس فايقين يديروا هاد العفايس، كي يبعثوها لك من البلاد، parce que l'encre هذا يجي من la Chine، يجي la Chine، يجي من la Chine لهنا ولا يجي من la Chine l'Algérie ولا لتونس ولا المروك. كي يجي la Chine l'Algérie ولا تونس يجي moins cher par rapport لهنا. Bon، qu'à savoir est-ce que راهم يصنعوا فيه هنا، ولكن هذاك اللي يجي من la Chine يجي moins cher. كي يجي البلاد يزيدوا يعاودوا يدزوها لك لهنا وانت تخدم des stylos moins chers. Donc اذا كان هو يبيعو prix de gros pour 2 اورو، انت تقدر تبيع 1 اورو وتربح بزاف. Parce que علاه؟ كي دير le taux تاع le stylo c'est وتفوت على مكاتب تاع les agences immobilières اللي راهم في ouverts، تفوت على المكاتب، تفوت على المؤسسات، على البنوك الى غير ذلك، vous allez proposer la sérigraphie تاعك. كاين كيسان، كاس شباب، تخدموا دير له la sérigraphie، و les Français يحبوا شويه الشوفات هذو، des trucs هكذا فيهم la sérigraphie، كيما يقولوا كاس فيها nounours ولا في اسم تاع وليدو ولا في quelque chose comme ça، ودير publicité، دير en ligne. تقدر دير كيسان، دير لهم des photos شابين ب la sérigraphie، ça va coûter moins cher automatiquement. دير la vente en ligne، parce que التجاره الالكترونيه هي مربحه. ديرو dans une boîte ودير le système كيفاه ما يتكسرش في الطريق وتبعثو par colis، يلحق المولاه ويشريه ويفرح، et ça coûte moins cher على كي يشري على un Français. Ça coûte moins cher، انت تربح هو يربح. هذه مثلا نظره، وانا هادو الناس انا نحكيها لكم parce que انا نتلاقى مع الناس اللي جاو لهنا، جاو à zéro، démarraو هكذا ب des trucs de rien du tout، la sérigraphie، يروح يشري من ال solde، يستنى حتى يفوتوا يامات يعاود يبيع، يدبر des livres هكذا تاع الطرقان، يعاود يجيبهم لباري يبيعهم. Bon، انا قلت لكم في مارسي تقدروا تبيعوا en ligne. انا نعرف الناس هنا في باري يدي TGV، يدي ال Ouigo في الليل، يروح يجيب جوج باليزات، parce que ما كاش بزاف ال contrôle، يقدر يرفد les balises، يجيبهم لباري، يعاود يسقمهم ويبيعهم le plus normal du monde. شويه شويه ولا دار كواغطو، ولا راه عنده هنا، نعرفه مليح، او عنده هنا اكبر مكتبه للكتب، بقى في ال domaine هذا تاع الكتب، وانا منين داك نشري عليه. C'est un Algérien، وليد بلادي ونعرفه. على هذه قلت لكم بالك انتم تاخذوها ضحكه، هذه تاع la sérigraphie تبان لكم حاجه de rien du tout، هذه تاع l'achat تاع ال matériel في le solde وتعاودوا تسناو حتى يخلص ال solde، تعاود تبيعوها ب le moins cher على le prix réel. وتقدروا تتفاهموا في بلادكم، كما يقولوا، تشوفوا واحد من الفاميليا حب يخدم معاك، حب ياكل خبزه. ما هو ما كانش فرق، انت كي تشري حاجه تبيعها ودي فايده فيها، تبيعها هنا في فرنسا ولا تبيعها في الجزائر ولا تونس كيف كيف. Par exemple في le solde تشري le matériel moins cher، تقابر des trucs، ça dépend في le solde واش la spécialité تاعك. كاين اللي يخدم السوايع، كاين اللي يخدم les portables، كاين اللي يخدم القش، كاين اللي يخدم les vêtements، كاين اللي يخدم les sous-vêtements. توجدهم وتبعثهم بالكيلو كما يقولوا، ولا تحوس على طريقه كيف يبعثوهم للبلاد، في البلاد يتباعوا ويبعثوا لك دراهم، تقدر تخدم انت وخوك. Donc انت كي دي فايده تاعك في البلاد ولا تديها هنا كيف كيف، وخاصة إذا كان الشخص اللي تبعث له تاع ثقة. وراه المشكل في هذا؟ وكي تدخل تما الفايده انت واش دير؟ لازم toujours تخلص les impôts تاعك وتخلص l'assurance تاعك باش الشركه تاعك تخدم. L'essentiel انك تخدم. بقات عندك شركه في فرنسا وتبيع البلاد، c'est pas grave. الفايده دخلتها في البلاد ولا دخلتها انا في فرنسا، c'est pas grave، c'est la même chose. L'essentiel راك تخدم. كاين امور، donc كل واحد وعنده طريقه تاعو كيف راه يخمم، كل واحد وعنده le secteur تاعو، l'entourage تاعو. انا نقدر نحكي لك على les livres، كيف تبيعهم، كيف تجيبهم، كيف، علاه؟ لان les livres نعرف السر تاعهم. علاه؟ Parce que c'est mon domaine. واحد اخر يعرف في امور واحد اخر يعرف في السوايع، واحد اخر يعرف la pièce، واحد اخر تقدروا ديروا la vente، l'achat، la vente des voitures. كاين واحد من البرج نعرفه sans papiers وعنده شي registre commerce وراه يبيع ويشري بالطوموبيلات les plus normales du monde، bonne occasion، خدم bonne occasion. كاين اللي يخدم la pièce détachée، يروحوا يشوفوا la casse ولا كي يكون يرفدوا الطوموبيل ما تصلحش، ينحيو لها la pièce، يسقموا la pièce هذيك ولا ينيطوايوها bien ويديروا la vente la pièce bonne occasion ويبيعوا en ligne. يعني هذا هو الاقتراح. انا نقول لكم اللي يقدر يسلك راسه في الانترنت، في عالم الانترنت، لانه عالم كبير وانا مانيش maîtriser فيه bien، maîtriser quelques trucs. وتقدروا ديروا، تقدر دير مثلا مؤسسه. اني شفتهم des Algériens قافزين الله يبارك، عنده في الدار une imprimante spéciale، عنده l'ordinateur ودار شركه. هذه ثاني نزيدها لكم مادام جاتني ما نسيتهاش. دار شركة ودار les propositions، تحق les cartes visite، juste il faut faire une commande وتخلص par PayPal. هو يوجد لك les cartes visite dans un carton، dans une boîte، ويبعثهم لك à distance. كاين اللي يشري des machines ويروح يدير registre commerce هنا كيما يقولوا ال Kbis، يخدم حتى les cachets. دير la commande، نتوما شفتوهم sur un cachet، une entreprise تحق un tampon ولا un cachet ولا une griffe، دير la demande تاعك l'entreprise sur internet، au bout de 15 jours تلحق تكون عندك، au bout de 15 jours بالبزاف، même pas، 3 4 5 jours ال cachet يلحق لك حتى الدار. وعلاه؟ هذيك la machine تاع les cachets حاجة سهله، c'est un petit appareil. مثلا تقدر دير une entreprise كيما حنا رانا نهضروا على التجاره. مثلا في فرنسا كاين بزاف les Algériens وكاين توانسة حبوا ينشئوا مؤسسات ولكن يخافوا، ما يعرفوش منين يمشيو، ما يعرفوش كيف ي déposer ال dossier، كيف يعمر les formulaires. واذا كان عرف الشيء هذا تولي خاف يدير les impôts، كيف يدير les impôts، كيف. تقدر دير une entreprise d'assistance، spécialité création d'entreprise et assister surtout الناس اللي قاريين، les ingénieurs. انا نعرفهم انا des ingénieurs قاريين عندهم في الراس غير ربي اللي على بالو واش عندهم في الراس، بصح ما يخدموش، تلقاهم في القهوة ويستنى يروح يخدم في ال chantier، وعنده un savoir، il peut l'utiliser à sa faveur، mais ال savoir هذاك راح هكذاك، راح هكذاك. donc pourquoi déjà راك راح تنفع روحك، تولي تاسس شركات للناس، ومن بعد اذا كان surtout عندك un savoir تبع تشوف la comptabilité، comment ça marche، les impôts كيف يديكلاريوهم، les formulaires à faire، le bilan كيف توجد له، ainsi de suite. اللي قراو la comptabilité في البلاد mais ما تعرفش la comptabilité تقدر دير une entreprise. اللي قراو la comptabilité في البلاد يجي لهنا يدير une entreprise d'assistance، يولي des entreprises. كاين des entreprises ما يسحقش un comptable، ما يسحقش le bilan d'un comptable، يسحق un bilan يقدر يديرو وحده. يولي يجي لعندك توجد له le bilan يكون شباب، تولي تخدم معاهم. Donc vous pouvez assister la création d'entreprise, vous pouvez assister les entreprises après la création اللي ما يعرفوش يوجدوا les bilans تاعهم، la facturation تاعهم، et ainsi de suite. Les cartes visite تقدر ديرهم ثاني en ligne. Les cachets، les tampons تقدر ديرهم en ligne et vous pouvez trouver autre chose، la sérigraphie، c'est intéressant. هادو الامور اللي راني على بالي بهم انا شخصيا، mais تقدروا تدخلوا sur internet تشوفوا des produits وتشوفوا منين راهم يجيبوا، تشوفوا des techniques وتقدروا تخدموا. يانا كيما مثلا نقولوا الكاميرا هذه اللي راني نصور بها، هذه c'est la marque Canon. راهم في البلاد راهم يحوسوا des caméras وهنا ça coûte moins cher، parce que كي تدور le prix، اللي يعرف ال domaine تاع les caméras تقدر تشوف كاشي واحد منين داك تبعت جوج ثلاثة اربعه، راك تبيع في البلاد ويدزولك دراهم لهنا، والفايده تاعك ديكلاريها ودير في ال registre commerce تاعك le plus normal du monde، وراك كيما يقولوا راك تسعى، راك تخدم. وما تنساوش les trucs هادو، des petits trucs، اليوم تخدم زوج، غدوه ثلاثه، بشوية بشوية تكبر الشركة تاعك et ça va vous permettre de vivre هنا في فرنسا حياة كريمه، وما تخدمش كيما يقولوا ولا تستنى ولا تروح تسرق ولا. au contraire، كي تكون occupé، même le travailler peu، mais vous allez gagner un peu، و même temps الوقت تاعك يروح في الانترنت، كيف توجد les pages، comment préparer les photos، comment enregistrer ça، comment faire ça، comment. نزيد نعطيكم ايضا فكرة ولا ربما تساعدكم. كاين امور تقليدية في بلادنا، تقدر تعيط لخاوتك، لفاميلتك، يبعثوا لك. par exemple هنا العرب تاعنا كاين بزاف الله يبارك، donc تلقاهم يحوسوا على des trucs traditionnels، مثلا الادويه، اللي يعرف la médecine traditionnelle، الزيوت والاعشاب الطبيه، بزاف العرب تاعنا يتبعوهم هنا. تقدروا يبعثوا لك من البلاد. Et vous pouvez faire la vente, surtout parce que هنا حاجة كي تخدم في فرنسا يقول لك مش مليحه، ماشي كيما تاع البلاد، وكاين بزاف امور تقدر تجيبهم للبلاد intelligemment. حوس طريقه كيفاه تفوتهم كي يلحقوا لهنا ما تخلصش les impôts، تعرف كيفاه تفوتهم بشويه، ça va marcher، ça va marcher. كاين des trucs كيما الاعشاب الطبيه، كيما الزيوت هذو كيديوهم بزاف تاعنا. Tu peux faire la publicité في الانترنت، في les pages Facebook، يوليو يدخلوا تما des amis العرب تاعنا les sans-papiers، واحد يسحق زيت، واحد يوجعو راسو، واحد ما تدري واش الاخر. ولكن خمم بالك peut-être par exemple les robes berbères، les robes berbères. انا كقبايلي كاين des robes berbères، تقدر تجيب des robes berbères pour les vendre parce que حوايج traditionnelles يحبوهم، même les Français يحبوهم. كاين autre chose، les trucs اللي يجيو من الصحراء من بلادنا، les trucs اللي يجيو من الصحراء، كاين امور يجيو من الصحراء تاع بلادنا ومحبوبين هنا في فرنسا، و malgré c'est des Français ويشريوهم parce que c'est des trucs un peu rares، des trucs هكذا كيما كيسان هكذا traditionnels، y a autre chose. ولكن انا واش حبيت نوصل، الهدف من كل شيء هذا، انه حاول انك في l'entourage تاعك تلقى تجارة من التجارات اللي الناس مازال ما استثمرتش فيها وهي تكون قدامك، ولا الناس ما فاقولهاش، ولا فاقوا لها وفيها la commande. تقدر انت ثاني تخدم، تكل على ربي ودير la vente en ligne de préférence. انا نقول لكم la vente en ligne c'est la meilleure. علاه؟ ما كان ni un contrôle ni rien، كلش تبعثو من الدار وما تسحق تكري كراج وما تسحق تكري. نعطيكم امور اخرى، نحاول اني ندير بحث عند هنا sur terrain ونحاول اني نقدم لكم معلومات اخرى. نتمنى ان هذه المعلومات لاش يعني sont pas ماشي حاجة كبيره، ولكن نتمنى انها تكون تفيد لاش واحد، يا ربي واحد فينا كاع يفكر من هذه الافكار هذو، ي développer l'idée هذا، وبالك ربي ينجح له ان شاء الله، بالك ربي على واحد برك فيها بركه. وانتم ماذا بكم، يعني اللي عنده اراء وعنده افكار ماذا بيا تشاركوني باه الناس واحد اخرين يشاركوا. ما تبخلوش، خليو الناس تستافد بالافكار. في التعليقات تاعكم عطيو لي des idées، عطيو لي، بالك كاين مهن اللي ما سمعتش بهم، بالك كاين مهن اللي ما تولهت لهمش انا شخصيا ويقدروا ساهلين في la réussite، يعني في la réalisation يقدروا يكونوا سهله. كاين امور، كاين des trucs، l'achat، la vente، même la réalisation c'est facile، mais وراهم لازم تكون قريب l'entourage هذاك باه تقدر découvrir هم. نقول لكم يا خوتي تبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة على المشاهدة، وشاركوني تعليقاتكم وأفكاركم، والله يعطيكم الخير وربي يفتح عليكم الابواب. واللي يحاول انه يلقى ولا اللي يحاول يخدم خدمة من هذا، فقط من هذه الاقتراحات البسيطه، ولا ربما واللي يحاول نقولوا يا رب ان شاء الله يوفقك فيهم. نبقاو على خير ونتلاقاو في.